إذا السلام عليكم. في هاد التكست الخامس وقيلا ولا السادس، هاد التكست ديال الجهة ديال كازا ديال الدار البيضاء الكبرى ستاس. دونك غادي نحاولو نخدمو هاد التكست هذا. نشوف اوكي دونك غادي نحاولو نخدمو هاد التكست هذا. دونك كنبداو بلا ميثود اللي كندير ديما. اول حاجه كما قلت لكم توجدوا ورقه بيضاء ولا الطفيتير اللي قلت لكم توجدوه، تحطوه قدامكم، وغادي ناخذوا الكلمات اللي غادي ناخذوا مع التكست هذا وتحاولوا تحفظوهم بيان سور. اذا نبدا بلو تكست بلا ليكتور. دونك هنا كيقول لي كي لوتور دو سو تكست، دونك هذه كتكون باينه كتبدا ديما بالتالي. سو تكست est-il narratif explicatif informatif؟ غادي نشوفوا إنا النوع ديال التكست تنقراو. دونك جوج ديال لي تكست ضروري نقرا التكست. Quels sont les personnages de ce texte؟ يعني تجبد لي الاشخاص اللي كاينين في هذا التكست. لي بيرسوناج هو الاشخاص. اوكي répondez par vrai ou faux. عطيني واحد جوج ديال الجمل. لو ناراتور a trouvé un sac de dames. لو ناراتور هو اللي كيحكي الحاكي، يعني تا هو راه بيرسوناج دو تكست. قال لك لقى واحد الساك ديال واحد المراه، اون دام هي مراه. لو ناراتور a volé le sac، او لا لو ناراتور شفر الساك. دونك a volé هي شفر، سرقه. Pourquoi le père du narrateur décida de casser la serrure du sac؟ علاش الاب ديال لو ناراتور قرر، دونك هذا هو لو فيرب ديسيدي، دونك قرر. كاسي كتعرفوها هي هرس، لا سيرور هو القفل ديال الساك. بون حنا من بعد غادي نشوفو. دونك انايا كتقرا الاسئله غير باش فاش تقرا التكست الا ضربتك شي سؤال ديجا قريتيه والقرا كتسطر عليه، فهمتيني، باش من بعد كيجيك ساهل شويه تقلب. Il faut à tout prix remettre le sac à son propriétaire. Donc, هذه واحد الجملة واقيلا كاينة في النص. Dit le père. Dites en une phrase ce que vous pensez de ce père. Donc, قال لك قول في جملة واحدة. Dites en une phrase. Une phrase يعني في جملة واحدة ce que vous pensez de ce père. شنو كتفكر في هذا لو بير هذا، في هذا الأب هذا. اوكي دونك كما كنت كنقول لكم ديما السؤال التالي كيعطيك كيقول لك لو بوين دو فيو ديالك، يعني شنو هو الرأي ديالك، لوبينيون ديالك. اوكي دونك دابا غادي نرجع لو تكست ديالي. غنقراو التكست. بيان سور نتوما غادي نحط لكم التكست PDF من التحت في السيت، غادي تلقاوه، غادي تيليشارجيوه الا ما بانتكمش بيان سور من الفيديو نورمالمون كيبان الا درتيه كاليتي مزيانه، يعني 1060 راه كتجي باينه، ولا حتى 720 كتجي باينه. قالك جيتي الي فير ان تور او جاردان بوبليك. دونك جيتي هذا هو لو فيرب اتر مصرف. الي دونك هذا هو لو فيرب اتر الي. faire un tour، donc مشيت ندير واحد لو تور او جاردان بوبليك، يعني في الجردة بوبليك هي العمومية، دونك جاردان بوبليك هي الحديقة العمومية. j'avais envie de respirer un peu، دونك كان عندي لونفي، كنقول شي واحد عندي envie يعني اشتهيت انني نغيسبيري ان بو. ريسبيري هي نستنشق، دونك بيان سور فاش كتمشي للجردة كتبغي تستنشق مزيان. جو في سودان، شت سودان هي كتعني شي حاجه وقعت لك على غفله، سودان فجأة. بري دان بون، قدام واحد لو بون، غادي نشرح شنو هو لو بون. ان ساك دو دام، لقى في واحد هاد لو بون هذا، ما عرفتش صراحه الترجمه ديالها بالدارجه، لقى واحد الساك ديال واحد المراه. اوكي دونك تخيلوا واحد السيد مشى للجاردان بوبليك، الحديقه العموميه، غير باش يتنفس شي شويه، دار هكا لقى بانت له واحد الساك ديال واحد المراه. Je m'empressais de demander à plusieurs personnes à qui était ce sac. مشى كيسبق بدا كيسول الناس اللي لقاهم تما، كيقول لهم ديال من هذا الساك هذا. ان نيتي à personne، ما كان ديال حتى شي واحد، حتى كلشي كيقول ماشي ديالي. On essayait bien de l'ouvrir mais la fermeture était solide. هو بغى يحلو، بغى يعرف شنو كاين لداخل. قال لك مي لا فيرميتور يعني القفل او السده كانت مجهده، يعني صعيب تحلها. solide était solide قاصحه. je ne savais quoi faire، هذا هو لو فيرب سافوار. جو نو سافي كوا فير. هنا كتلاحظ بان اي اس كتعاود بزاف، دونك هذا ما بين لي سين ديال تكست ناراتيف. دونك التكست ناراتيف قلت لكم لي فيرب كيكونوا مصرفين في لامبارفي وفي الباسي سامبل. اوكي هنا هضر على جو في، هضر على الباسي سامبل. فينالمون جو لو رامني على ميزون، دونك من بعد ما بغاش يتحلو الساك داه رامني، لو فيرب رامني هو داه للدار ديالو على ميزون. دونك هنا فاش كندير جوج ديال لي غيومي شنو كتعني بان هذه واحد الجمله شي واحد قالها، غادي نشوفوا شكون اللي قالها. tu as très bien fait de nous le rapporter، شي واحد قال له درتي مزيان من جبتيه لنا للدار. me dit mon père، دونك شكون اللي قال هذه الجمله؟ قالها له son père او الاب. دونك من هنا كما كتلاحظوا
راني غادي وكنجبد لي بيرسوناج دو تكست. دونك هو لو بير بان ليا هنايا غنسطر عليه. الشخص هذا اللي كيهضر لو ناراتور، دونك تا هو راه شخص. اوكي. مون بير ديسيدا دو كاسي لا سيرور دو ساك. الاب ديالو قرر بانه يكاسي يعني يهرس لا سيرور دو ساك. دونك هاد الجمله وي هاد الجمله عندها علاقه بواحد، راه ديجا شناها لتحت، عندها علاقه بهاد السؤال 5. Pourquoi le père du narrateur décida de casser. Donc mon père décida de casser le sac. Il espérait ainsi trouver l'adresse du propriétaire. Donc هذا راه هو السؤال 5. اوكي. البيرسوناج قلنا عندها علاقه بسؤال 3. دونك 3 قلنا هضرنا على لو بير، قلنا هذا هو لي بيرسوناج. اوكي. دونك خصنا نفهموا دابا. قالك مون بير ديسيدا دو كاسي لا سيرور، قرر بانه يهرس لا سيرور كما قلت لكم في التفيتير. غادي نكتبوا هاد شويه الجمل اللي غادي نتعلم خصني نكتبهم. لا سيرور هو القفل. اوكي. il espérait. donc il espérait يتمنى. donc le verbe espérer هي يتمنى. اوكي. جيسبر كنقول جيسبر تمنيت انني نكون دكتور مثلا. جيسبر اتر ان دكتور. اوكي. ليسبيري انسي تروفي كان كيتمنى بانه يلقى مثلا شي ادريس في ديال البروبريتير هو مول الساك. اوكي. الا تروفا اون افي وبيان سور لقى لادريس تما. لو سوار ميم في نفس لو سوار يعني في نفس المساء ديال نفس النهار. مون بير اي موا nous allons هذا راه لو فيرب aller تا هو مصرف لو فيرب aller. اوكي. في الباسي سامبل. سوني قالك مشينا سونينا او نيميرو 24 دو لا رue فيدريكا. مشى صونا على واحد النيميرو في هاد لادريس. هادي لادريس هي 24 دو لا rue فيدريكا، واحد الشارع سميتو غي فيدريكا. اون فياي دام، واحد لا فياي دام حلات له. دونك هذه هي الشخصيه. دونك هذه هي الشخصيه الثالثه اللي غادي تظهر معايا. اوكي. qui vivait toute seule non reçue très contente de trouver son sac. يعني واحد المراه كبيره كتعيش بوحديتها toute seule. non reçue هذا le verbe recevoir يعني استقبلتنا recevoir. très contente de retrouver son sac وكانت فرحانه حيت لقات الصاك ديالها. elle ne contenait que des photos de famille وفي الصاك كان فيه غير لي فوتو ديال لا فامي ديالها اولا ديال العائله ديالها. des papiers d'identité والأوراق الهوية. papiers d'identité هما أوراق الهوية. et quelques pièces de monnaie وشي بياسات ديال الفلوس، شوية الفلوس. elle disait que le sac était un cadeau offert par son mari وقالت لهم il disait le verbe dire que le sac بأن هاد الصاك كان était يعني كان واحد الكادو offert يعني عطاه لها لو ماري ديالها اللي مات. يعني هذاك الصاك كان عنده واحد الأهمية كبيرة بالنسبة لهاد لا ماري. pour son dernier anniversaire وعطاه لها في آخر anniversaire ديالها. d'après Ivan de la Porte. اوكي. دونك اللي كاتب القصه كامله لوتور هو مور دابري كما كنقول لكم. اوكي. دونك هنا باش مزيان ما عطاني لا دات دو باريسيون، عطاني غير لوتور يعني ما عطانيش لا ميزون ديزيسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دري. دونك هنا شنا تكست. قلنا شنو هما لي بيرسوناج. دونك اول حاجه غادي نبدا نجاوب على التكست. قلنا لوتور دو سو تكست شنو هو. قلنا هو اللي كيجي مور دابري ايفان de la porte. قال لك ce texte est narratif, explicatif, informatif. شنو قلنا لا ريبونس. قلنا elle est narrative. قلت لكم ديما كنعاودها فاش كيكون شي واحد كيعاود لي على شي حجايه على شي قصه ديما لو تكست يكون ناراتيف. الا قال لي جبد لي لي زانديس كنقول له لي طون دو ريسي. الازمنه اللي كتستعمل في لو ريسي شنو هو. فاش كنبغي نحكي كنستعمل واحد الازمنه. مثلا فاش كنبغي نعاود لك انا على شي حدث قديم بديت كنعاود لك عليه غادي نستعمل الماضي. دونك لو طون دو ريسي بيان سور هنا في الفرنسي كنستعمل لامبارفي وكنستعمل لو باسي سامبل. دونك هذا راه ديما كنقولها لكم الدراري باسي سامبل. اوكي. هادشي اللي قال لك علي جوابك علاش باش عرفتيه نيجاتيف. هو قال لك هنا تكتب له غير نيجاتيف تاخذ البوان ديالك. كي سون لي بيرسوناج دو تكست. قلنا فاش قرنا التكست اول حاجه بانت لي عندي لو بير هاي مكتوبه لو بير.
بانت ليا اون فيي دام حتى هي غادي نكتبها، وبان ليا لو ناراتور حتى يمكن لك تزيدها، يعني اللي كيحكي هذا اللي كيعاود ليا راه هو كان حاضر في الاحداث، يعني ما كيعاودليش غير واحد الحدث هو ما كانش فيه، كيعاود ليا واحد الحدث اللي كان فيه. دونك الا بغيت نكتب لي بيرسوناج خصني نكتب لو ناراتور يعني الحاكي زائد الاب ديالو لو بير زائد لا دام، واحد المراه دام اون دام. اوكي الدراري دابا غادي ندوز لي ريبوندي بار فاي فو. قالك لو ناراتور غا تروفي ان ساك دو دام. قالك لو ناراتور الحاكي لقى واحد الساك، بيان سور هادشي اللي كنعاود عليه من الصباح. قالك لو ناراتور افول شفر لو ساك، بيان سور فو ما شفروش غير لقاه. اوكي دونك هي نقطه هنايا حتى هي سهله. Pourquoi le père du narrateur décida de casser la serrure du sac؟ علاش الاب قرر انه يكاسي يعني يهرس القفل ديال الساك؟ كما قلت لكم هنايا هذا السؤال راه هو اللي سطرت عليه خامسا هو هذا. قلت لهم il espérait، علاش؟ حيت هنا تكتب له نيت الجمله ils espéraient trouver، دير له غير ils espéraient trouver l'adresse، هذا سؤال مباشر، l'adresse des propriétaires. اوكي دونك كان كيتمنى انه يلقى لادريس دي بروبريتير. اوكي هنايا ديت en une phrase ce que vous pensez de ce père. قال لك هنا الاب قال بان il faut à tout prix remettre le sac à son prix. قال لهم خصنا ضروري نردو il faut remettre يعني خصني نرد الساك المالك ديالو، بروبريتير هو المالك ديالو. قال الاب يعني دي لو بير. قال لك شنو كيبان لك انت في هذه الجمله هذه، شنو هو النظر ديالك في هذه الجمله؟ قلت لكم الا قلتي جو سوي داكور افيك لوي راه عندك نص نقطه ديالك. اوكي كتقول له مثلا جو سوي داكور افيك مثلا لا ديسيزيون، مع الاقتراح، مع لا ديسيزيون دي بير. كتقول انا يعني متفق مع هذا الاقتراح اللي دار لو بير، كتربح نص النقطه ديالك. وهنا خصك تقول علاش. قال لك علي جوابك وها ديت اون اون فراز سو كو فو بونسي، وهنا قال لك غير ديت اون اون فراز يعني يمكن لك تساليها هنا، ما قالكش علي جوابك. تقول جو سوي داكور افيك لا ديسيزيون دو بير، انا متفق مع لا ديسيزيون او الاقتراح ديال الاب او لا بروبوزيسيون ديال لو بير. اوكي دونك هذا التكست هذا كيبان لي ساهل بزاف مقارنه مع لي تكست الاخرين، يعني ما فيهش كلمات صعابين. اول حاجه التكست مفهوم. الاسئله اللي تبان لي هنا ساهلين بزاف، حيت هنا قال لك في السؤال الواحد اللي كان كيكون طوال شي شويه، انا قال لك عطيني غير السميه ديال لوتور بوحديتو، هو هذا مور دابري كما كنقول لكم ديما. قال لك واش لو تاكسي لي نيجاتيف، ما قال لك لا علاش لا تقول له نيجاتيف وتسكت تاخذ البوان ديالك. كاين سو لي بيرسوناج دو تاكس الا درتي له الا جبتي غير لو بير ولا دام اون فيي دام فهمتيهم، يعني كنتي كتفهم شويه الفرنسي تبان لك غير بير تقول له لو بير ولا دام. مثلا لو ناراتور تقدر تنساها الا ما كنتيش عارفه، حيت لو ناراتور هو اللي كيحكي راه حتى هو كيكون ديما حاضر. اوكي ما يمكنش واحد يحكي لك على شي حادثه هو ما حاضرش، غير الا عاودوا له حتى هو عليها. ريبوندي بار فري او فو، يعني هنا راه مكتوبه لو ناراتور ا تروفي ان ساك، ها هي مكتوبه جو في سودان بري دان بون ان ساك دو دام، يعني ما قالش كاع فولي، ما شفروش. كون كان شفروا ما غاديش يردوا له في التالي، يعني غير شويه المنطق غادي تفهم تعرف واش فري او فو. هي النقطه ديالك. بوركو لو بير ناراتور، هنا عطاك تكتب له جمله نيشان من التكست، يعني ما تزيد والو من عندك. وقال لك il faut à tout prix remettre le sac. dites en une phrase ce que vous pensez de ce père. قول في فراز وحده واش انت داكور ولا ماشي داكور. تقول بيان سور جو سوي داكور. دونك هاد التكست هذا ما خدناش بزاف ديال الوقت. الا بغيت نحط الكلمات اللي تعقلوا عليهم، قلنا هضرنا على لو فيرب espérer، قلنا décider هي قرر، j'ai décidé دونك قررته، قرر. دونك الا بغيتي ديرها في جمله كتقول j'ai décidé de faire مثلا les courses ولا les examens مثلا، او les exercices اوكي. قررت ندير لي زيكزارسيس، التمارين الرياضيه ولا لي زيكزارسيس التمارين ديال الماط ولا اللي بغيتي.
اوكي دونك هكا كتجي ديسيدي هكا كتجي مع الجمله. شنو قلنا عاوتاني تعلمنا؟ مون بير ديسيدا، قلنا تعلمنا لا سيغور كتبتها، لادريس نوز على لو سوار. شنو بان لكم هنا صعيبه الدراري؟ المهم اللي بانت لكم هنا صعيبه كتبوها لي نخليها لكم. جو سوي انا كيبان لي هاد التكست شويه مفهوم، واخا ما تكونش عندك يعني تكون اي شي واحد البركه ديال الفرنسي، غادي تسلك راسك في هاد التكست، على الاقل تجيب واحد 4 النقاط ديالك هنايا. اوكي الدراري، دونك هادشي اللي كاين. تلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو تشاو.